بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الكيمياء السنة الثانية البكالوريا الفرنسية. تصميمنا اليوم هو سويفي تومبوريل ديال ترانسفورماسيون شيميك. هذا هو الدرس الثاني ديال الكيمياء واللي كيواجهوا فيه التلاميذ مجموعة ديال الصعوبات، وكيكون تقريبا كيلقاو فيه مشاكل كبيرة من خلال، وهذا السبب ماشي لأن الدرس صعيب ولكن من طريقة التقديم ديال الدرس، حيت أن هذا الدرس هذا تقريبا 70% ديالو كتكون عبارة عن دي تكنيك اوتيليزي بوغ سويفر اون ترانسفورماسيون شيميك، و 30% الاخرين عاد كنوصلوا نحددوا نقولوا للتلميذ شنو هما لي كروندور اللي كنبحثوا عليهم. الا التلميذ ما كيجي يعرف علاش كيقلب حتى كيكون صافي التركيز ديالو توجه على لي تكنيك، وهذوك فقط غير دي تكنيك اوتيليزي. شنو هاد لي تكنيك فاش غنحتاجوهم؟ فاش التلميذ صافي حتى كيلاشي عاد كيوصل الاستاذ عند شنو التلميذ خصو يكون باغي يحدد. حنا هذا هو السبب اللي خلينا نقدم الدرس بطريقه مقلوب، يعني غادي يحدد التلميذ شنو غادي نحتاجو في هذا الدرس وعلاش كنبحثو، ومن بعد غادي نستعملو لي تكنيك اوتيليزي. وغنعطيو بالنسبه لي تكنيك اوتيليزي غادي نعطيكم المبدا العام كيفاش كنشتغلوا، وكل تكنيك غادي نحدوها في التمرين ديالها. يعني فاش غنوصل مثلا نستعمل لا كوندكتيفيتي، في التمرين ديال لا كوندكتيفيتي غندير واحد التقديم على كيفاش كنستعملوا هاد لا ميثود، ومن بعد نصوبوا التمرين ديالنا. مثلا غنستعملوا لا بريسيون، غادي نديروا المبدا ديال الطريقه هذه، ومن بعد غادي نديروا نخدموا التمرين ديالنا. اذا في هذا الدرس هذا اللي كنحاولوا نحددوه بصفه عامه لا سينيتيك، قلنا لا سينيتيك هو واحد العلم كيهتم باش بالدراسه ديال لا فيتاس دي رياكسيون. اذا هذا الدرس اول حاجه كنقولوا الهدف منها هو اننا نحددوا لا فيتاس فوليميك ديال رياكسيون، ومن هنا خصك تكون عارف حتى شنو هي لا فيتاس رياكسيون، تعرف تحددها ديرها، ومن بعد تعرف ليفوليسيون ديالها او كو دو طون. لا دوزيام غوندور اللي كنبحثوا عليها هي لو طون دو دومي رياكسيون. اذا خصك تعرف شنو هو لو طون دو دومي رياكسيون، تعرف دير لا ديتيرميناسيون ديالو وتشوف تعرف لامبورطونس. وقت في الاخير غنهضر على لي تكنيك اوتيليزي، نعطيكم فكره عامه، ومن بعد كل تكنيك غادي نشوفوها في بلاصتها. يعني كوندكتيفيتي في تمرين الكوندكتيفيتي، لا بريسيون في التمرين ديال لا بريسيون، لو فوليوم مع التمرين ديال لو فوليوم، لا كونسونطراسيون مع التمرين ديال لا كونسونطراسيون. غادي نشوفوا لي تكنيك كاملين اللي كاينين بالشرح ديال الطريقه كيفاش غتكون وفي التطبيق ديالها في التمرين. اذا شنو هي لا فيتاس فوليميك ديال رياكسيون؟ لا فيتاس فوليميك ديال رياكسيون كتعرف بهذه العلاقه هذه، اذا في دو تي شنو هي؟ هي 1 sur le volume de la solution fois la dérivée ديال l'avancement x en fonction de t par rapport à t. هذه هي الفيتاس فوليميك. اذا هذه فيتاس فوليميك، هذا في، ما تخلطوش ما بين في اللي هي لا فيتاس وما بين لو فوليوم ديال لا سوليسيون. اذا هذه غتكون بالمتر كوب، هنا لونيتي انترناسيونال، تي كتكون بالسكوند، و اكس راه كتعرفوا لافونسمون بالمول. إذا لونيتي ديال الفيتاس فوليميك كتكون هي مول، متر موان 3، سكوند موان 1. إذا هذا السيستيم انترناسيونال، ولكن شي مرات كنخدمو بهذا باللتر، وهذا كنخدموه يا إما بالمينوت أولا بلور. وهاد التغييرات اللي وقعت هنا، إلا خدمنا هاد الوحدات الاعتيادية، إلا خداو في باللتر وخداو تي بالمينوت ولا بالسكوند، كتبدلوهم هنا بلاصتهم، وبالتالي غتولي يا إما مول lettre moins 1 minute moins 1 ولا مول lettre moins 1 heure moins 1. ولكن l'unité internationale هي هاد، نهضرك دوني اون سيستيم انترناسيونال بالسبب تعطيها الاولى. هذه هي ليطا دو رياكسيون. اذا هي 1 sur Vs fois la dérivée de l'avancement x par rapport au temps. الان لا ديتيرميناسيون ديالها، لا ديتيرميناسيون ديال في كيفاش كنديرو نحدوها؟ لا ديتيرميناسيون في اس هذه من لي دوني، هذا عندنا في لي دوني كيبقى لنا هاد دير اكس على دي تي. دير اكس على دي تي هي قلنا لا ديريفي، ولكن ما تلقاوش عندكم اكس دو تي سي فونكسيون، ما عندناش ان فونكسيون فبغا ديروا نتوما لا ديريفي كيما مولفين في الماط. لا، اش كنديرو؟ كنمشي ناخدو لا كورب ديال لافونسمون اكس اون فونكسيون دو تي. وهذا علاش كنستعملوا داك لي تكنيك اللي هضرت لكم عليها في الاول. يعني كنستعملوا واحد التقنيه اللي كنقدروا من خلالها نحدوا لي فالور د لافونسمون اكس في واحد مجموعه د اللحظات، ومن بعد كنرسموا هاد لاكورب غادي ديالنا اللي كتكون دايره بحال هاد الشكل. داك لي تكنيك اللي كنستعملوه غير باش نوصلوا لهاد لاكورب. من بعد الا وصلتوا لهاكم هاد لاكورب ولا وصلتوا لها نتوما كيخصك تعرف تستغلها. اذا باش نحددوا ديال اكس على دي تي شنو كنديروا؟ ديال اكس على دي تي هي كنحسبوا الكوفيسيون ديريكتور ديال لا طونجونت على كورب اكس كتساوي اف دو تي في لاصطون اللي مطلوبه. مثلا
بغينا لا فيتاس واحد اللحظه هنا مثلا تي بريم، بغينا لا في فواحد لانستون تي بريم، اش غنديرو؟ غناخدو الفوليوم د لا سوليسيون ونقلبو عليها في لي دوني، غيبقى لنا دي الاكس على دي تي في داك اللحظه تي بريم. اش كنديرو؟ كنمشيو لهاد لاكوب هادي كنرسمو، كنبحثو على لو بوان د لاكوب اللي كتوافق داك لانستون، من بعد كنرسمو لا طونجونت، كناخدو لا طونجونت فهاد لاكوب فهاد لانستون هذا. اذا هادي لا طونجونت كناخدو دو بوان تاخدهم كيما عجبك، خذهم براحتك، يكونوا غير يكونوا لي كوردوني ديالهم واضحين. اذا نعتبر بان هادي لانستون تي 2 وهادي لا فالور ديال اكس هنا هي اكس 2، باش نخدمو في الثالثه الاعدادي، هادي اكس ديالها اكس 1 واللانستون ديالها هي تي 1. اذا الكوفيسيون ديريكتور د هادي شنو غيكون؟ هو اكس 2 موان اكس 1 سور تي 2 موان تي 1. اذا هاد الكوفيسيون ديريكتور د هاد لا طونجونت راه هو لا فالور ديال لا ديريفيت داك لانستون، وهكا كتبقى دير لابليكاسيون نيميريك ديالك وكتلقى لا فالور د لا فيتاس، وكتشوف ديك الساعات هاد الفوليوم واش خديتيه واش باللاطه، اكس خلاص غيكون بالمول. هنا حتى كتشوفها باش كانت هنايا، باش كدير لي زونيتي ديالك هنا موان زان موان زان، كتشوف الفوليوم باش اذا كان بالليتر غدير لتر موان زان، وكتشوف التي هنايا باش كانت وكديرها هنا موان زان. ولا الا فرضوا عليك لونيتي انترناسيونال كيخص تحول التي كيما بغات تكون هنا تحولها للسكوند، وفي كيما بغا يكون تحولو لعند الميتا كيو. اذا هذه الطريقه باش كنحسبوا على الداتا رياكسيون. الا بغاو مثلا في واحده اخرى هنا نفس الطريقه، غادي نمشيو لهاد نشوفوا البوان داكوب اللي كتوافق هاد لانستون هادي، نرسموا لا طونجونت، نحسبوا الكوفيسيون ديريكتور ديالو ونقسموا على لو فوليوم بلا رياكسيون. اذا هذه العمليه بسيطه. الان غنشوفوا كومون ايفولي لا فيتاس دو رياكسيون او كور دو طون، وغنحاولوا نفسروها. اذا خدينا لا طونجونت ا تي ايكال 0 هنا، إذا غادي نطونجونت هنا وحسبنا الكوفيسيون ديريكتور ديالها غنلقاوه كبر، لأن الميل كينقص كل ما تقدمنا. إذا خديتي هنايا لا طونجونت هنا تقريبا تكون زيرو، الكوفيسيون ديريكتور ديالها تقريبا يكون زيرو. كل ما مشيت بعدنا كل ما تقدمنا في الزمن كل ما كينقص الميل، وبالتالي الكوفيسيون ديريكتور كيصغر. إذا دير إكس سور دي لو تاي donc le coefficient directeur ديال هذا ديال x على دي تي diminue au cours du temps. دونك حتى لا فيتاس د لا رياكسيون اش كيوقع لها؟ اذا الفوليوم ديال الميليو رياكسيونير كيبقى هو نفسه، الفوليوم ديال لا سوليسيون هي نفسها، و ديال x على دي تي كتنقص مع الوقت. اذا لا فيتاس د لا رياكسيون حتى هي diminue au cours du temps. اذا خذها في راسك. اذا خديتي جوج لحظات مثلا لانستون تي 1 حسبتي لا فيتاس لانستون تي 1 حسبتي لا فيتاس لانستون تي 2 في 2 غتكون صار من في 1. اذا لا فيتاس د لا رياكسيون ديميني او كور دو طون، هادي رسخها في الدماغ ديالك. بقاك تعرف علاش. باش نعرفوا علاش غادي نرجعوا للدرس اللي فات، شفنا بان عندنا لي فاكتور كينفلونس لا فيتاس د رياكسيون سميناهم لي فاكتور سينيتيك، وشفنا من بين هاد لي فاكتور لا كونسونطراسيون انيسيال دي رياكتيف. اذا او كور دو لا ترانسفورماسيون اش كيوقع لا كونسونطراسيون دي رياكتيف؟ diminue. علاش؟ لان au cours de la réaction les réactifs se consomment والاخرين les produits se forment. فهمنا؟ اذا la consommation des réactifs diminue leur concentration، وهذا كيأثر على فيتاس د رياكسيون كيخليها حتى هي كتنقص. اذا هذا كان بالنسبه لنا عندنا فيتاس د رياكسيون. عاود قلت بان لا قاد ديفينير فيتاس د رياكسيون، تقول لا فيتاس فوليوميك دو رياكسيون est défini par la relation V est égal à 1 sur V de x à dt avec Vs, le volume de la solution, et de x à dt, la dérivée de l'avancement par rapport au temps. إذا قال لك حددها غتشوف دابا حنا تعلمنا غير هاد لاكور، من بعد غادي نشوفو واخا ما يعطيوناش لاكور ديال اكس غادي نستغلو، واخا يعطيونا لاكور ديال لا بريسيون ولا ديال الكوندكتيفيتي ولا ديال لا كونسونطراسيون ما كيهمناش، ولكن دابا نعرفو بعدا لا باز. دابا باش نحددو في من لاكور ديال اكس شنو كنا كنديرو؟ كنشوفو لانستون اللي مطلوبه لنا، كيقول لك مثلا ديتيرميني لا فيتاس فوليميك دو لا رياكسيون لانستون تي est égal 30 secondes. نمشي لانستون 30 سكوند وناخذ لو بوان دو لاكور اللي كتوافقها، رسمنا طونجون تما نحسبها الكوفيسيون ديريكتور ديالها، بعد ما نلقاه نقسمو على لو فوليوم ديال لا سوليسيون، وهكا غادي نلقى لا فيتاس فوليميك ديالي. الا قالوك كيفاش كتطور كومون ايفولي la vitesse de la réaction au cours du temps. À ce point-là, la vitesse volumique de la réaction au cours du temps diminue. Pourquoi? Parce que la concentration initiale, la concentration de réactif
des réactifs diminue. Et on sait que la concentration des réactifs est un facteur cinétique. Là, la deuxième grandeur de l'étude ديالها هي le temps de demi-réaction. Le temps de demi-réaction, quand nous allons T1 demi. Dans le temps de demi-réaction, دونك نزولو T1 demi. إذا شنو هو T1 demi؟ اش كتمثل؟ هو كيفاش سميتو لأن لو طون دو دومي رياكسيون، يعني لا رياكسيون غتوصل لا مواتي ديالها، لا ماشي لا رياكسيون اللي غتوصل للنص ديالها، ولكن لافونسمون اكس كيوصل لا مواتي د لا فالور فينال. عقلها مزيان. لو طون دو دومي رياكسيون تاع دومي سي لا ديوري نيسيسير بور كو لافونسمون اكس اتان لا فالور اكس فينال سور 2. إذا اكس ا لانستون تي ان دومي اش كيساوي؟ كيساوي لا مواتي ديال لا فالور فينال ديالو. هادي لا ديفينيسيون. T1 demi, le temps de demi-réaction, c'est la valeur, c'est la durée nécessaire pour que l'avancement x atteigne la moitié de sa valeur finale. Mais bien, comment on le détermine? Ça va la courbe d'L x en fonction de t. إذا باش نعرفوا la valeur ديال T1 demi كنحتاجوا أولا نحددوا x فينال. كنحدوها، خصنا نعرفو شحال اكس فينال. هنا عندنا دو ميثود، يا اما نحسبوها لان دابا لي رياكسيون كندرسو هما لي رياكسيون توتال، يعني اكس فينال كتكون هي اكس ماكس، حتى لهاد الدرس هذا اكس فينال راه هي اكس ماكس اللي كتعرفو تحدوها. اذا نحدو اكس فينال لا فالور فينال وغناخدو لا مواتي ديالها اكس فينال سور 2. اذا قلت بالنسبه باش تحدد اكس فينال عندنا جوج طرق، يا اما تحسبها بحال اللي كتحسب اكس ماكس لان حد الساعه الدرس الجاي غيبدا يتبدل المفهوم ديال اكس فينال على اكس ماكس، ولكن حتى لهاد الدرس هذا اكس فينال نستعملو معاه هو اكس ماكس. اذا غنحدو اكس فينال قلت يا اما بالحساب كما كتعرفوا، يا اما لا كورب كيكون عطاوكم بان لا كورب وصلت انها استقرت، كيبان لكم هنا بان لا كورب راه استقرت. اذا مادام انها استقرت هذيك هي لا فالور فينال، لا مواتي ديالها عبر هاد المسافه هادي المسطره قسمها على جوج. اذا نعطيك هذه هي لا مواتي هي اكس فينال سور 2. كتمشي تشوف لو بوين د لا كورب اللي كتوافق هذه لا ديال الاسقاط هنا كتعطيك هي هذه لاستون هذه هي تي ان 2، هي لاستون فاش وصل اكس لعند اكس فينال سور 2. عقلها مزيان. انا قلت باش نلقاو قلت تي ان 2 شنو هي لا ديوري نيسيسير بور كو لافونسمون اكس اتان لا مواتي دو سا فالور فينال. كيفاش كنحدوها؟ نحدوها بهذه الطريقه اللي درت عليها. الان بقى لنا شنو هي لامبورطونس ديال هاد لو طون دو دومي رياكسيون. إذا لامبورطونس عندو بزاف ديال هادي كنذكرو منها مثلا لو طون دو دومي رياكسيون كنقدر من خلاله نعرف لا ديوري اللي غيستغرق هاد التحول. إذا عرفتي لو طون دو دومي رياكسيون تقدر توقع فوقتاش غتوصل لا ترانسفورماسيون شيميك ليطا فينال. كيفاش؟ غتقولو إذا لا ديوري شحال، إذا كان يعني مثلا هي مثلا جوج ثواني، مثلا كانت عندهم جوج ثواني، بعدا اول حاجه تفهمها بان راه ترانسفورماسيون شيميك ما غاتسالاش في 4 ثواني. ماشي تقول لي تي ان دومي جوج ثواني، اذا النص وصلت الاكس فينال على جوج ففي جوج ثواني غتوصل عند الاكس فينال الثاني حتى دوز فيها جوج ثواني، لا، لان كيما شفنا في الفقره اللي دازت لا فيتاس دو رياكسيون ني با كونستونت، elle diminue au cours du temps. وبالتالي الا مثلا في الاول استغرقات جوج ثواني باش اكس فينال توصل اكس فينال على جوج، راه ما بقاتش غادا بنفس السرعه باش اكس فينال داك النص الثاني تا هو تستغرق فيه نفس المده، لا، لا فيتاس كتناقص وبالتالي غتستغرق وقت طوال. اذا غالبا لا رياكسيون s'arrête après 10 تي ان دومي، يعني بعد ما كتمر واحد المده كتساوي 10 تي ان دومي ترانسفورماسيون صارت، يعني كيتسالى التحول. اذا هذه اول حاجه، اذا كان عندنا تي ان دومي كنقدروا نتوقعوا لا ديغري ديال ترانسفورماسيون شيميك. ثاني حاجه كتفيدني انني نختار لا ميثود ولا لا تكنيك اوتيليزي، واش كنعرف واحد لا تكنيك واش فعاله ولا غير فعاله. كيفاش؟ داك لا ديغري ما بين جوج ديال لي ميزور، لا ديغري اللي كتفصل جوج لي ميزور ديك لا تكنيك اللي كتستعمل ضروري كتعطيني واحد الميزور موراها ميزور موراها ميزور. اذا كانت لا ديغري اللي كتفصل جوج ديال القياسات متتابعين صغار من تي ان دومي، داك لا تكنيك ما صالحاش، داك لا تكنيك ما صالحاش. اذا هذا اللي نقدروا نقولوا هنايا. بقى لنا الان لي تكنيك اوتيليزي.
اذا لي تكنيك يوتيليزي كاين فيهم لي تكنيك شيميك بحال لو دوزاج وهو باش كيبداو لكم في الدرس في القصه وداكشي كيخليكم كتدوخوا وكاين تكنيك فيزيك اذا كاين دوزاج اذا كاين شيميك تكنيك شيميك وكاين فيزيك تكنيك فيزيك دابا لي تكنيك شيميك قلنا كتثبت في لو دوزاج يعني كيكون عندنا الترانسفورماسيون ديالنا هاد الترانسفورماسيون ديالنا اللي كندرسو كنبغيو نديروها سويفي تومبوريل اش كنديرو كنختارو مثلا نديرو الدوزاج كنديرو كنركز على واحد من هاد الانواع اللي مشاركه في التفاعل وكنحاول نتبعو يا اما شحال كيبقى منو الا كان من البرودوي لي رياكتيف كنشوف شحال كيبقى منو ولا كان من لي رياكتيف كنشوف شحال تكون في مجموعه اللحظات يعني كناخذ مثلا هاد النوع سي مثلا غنديرو الدوزاج النوع سي اش غنديرو غنجيبو شي نوع واحد اخر او غتكون عندنا معادله سي مع داك النوع او كيعطينا مثلا اف زائد جي هذا هنا المشكل ديال هذيك اذا هذه ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم هنا المشكل هو ان التلميذ كيلقى راسو قدام جوج ديال لي ترانسفورماسيون جوج ديال لي رياكسيون ركز مزيان ما بين لا رياكسيون اللي كدرس هي هادي وما بين لا رياكسيون اللي كتستعملها بوغ ليتود اللي هي الدوزاج هادي اذا هادي كنخدمو بها غير باش نملأو واحد لو طابلو داير هاك تي اذا غنركزو على داك النوع سي اذا هادي كنبغي نعرفو منها النوع سي شحال تكون من النوع سي بمجموعة اللحظات اذا غنديرو ان ديال النوع سي صافي اذا هنا اش كنديرو كيكون عندنا ميليو رياكسيون ديالنا هو هذا اذا كل مره كناخدو واحد العينه وكنديرو لها الدوزاج وكنخدمو بالعلاقه ديال بالنسبه للدوزاج اهم حاجه هي البوان ديكيفالونس الا كنوصلو ليكيفالونس اش كيوقع هنا في هاد العلاقه هادي اذا هادي ان ديال النوع سي على الكوفيسيون ديالو كيساوي لنا ان ديال النوع او الكوفيسيون ديالو في هاد العلاقه هادي اذا ان ديال سي على المعامل ديالو كيساوي لنا ان ديال او على المعامل ديالو اذا ان ديال سي انا كنبحث من هنا كتستنتجو بان ان ديال النوع سي اللي كنبحث عليه كتساوي لنا ا بريم على بي بريم في ان ديال سي او ان ديال سي او شنو هي التركيز ديالو التركيز ديال هاد النوع او اللي كنعاير في لو فوليوم اللي خصو منو حتى عند التكافؤ الفوليوم اللي وصل للتكافؤ دابا غادي راه ايتيود واحد اخر ديال الدوزاج نسى هاد الترانسفورماسيون خديتي واحد العينه ودرتي لها الدوزاج وصلتي ليكيفالونس بعد ما خويتي واحد الحجم معين كتستعمل هاد العلاقه هادي اذا انستون تي تيكال زيرو كتطبق هاد العلاقه هادي كتلقى هنا شحال كان من نوع سي انستون تي تيكال مثلا 2 كتاخذ واحد العينه دير لها الدوزاج كتشوف شحال ضفتي باش وصلتي للتكافؤ وتطبق هاد العلاقه ديالك وكتحدد لا كونسيبت وهكا كنبقاو غاديين من بعد من هاد النوع ان ديال النوع سي صافي تسالات دابا هادي ليتود تسالات هادي كانت غير وسيله بس تاع الوتيل سالا الدور ديالو دابا غتجي اكسبلوطاسيون يا اما هنا غادي يعطيوكم تقلبوا على اكس وهنا كيخصكم تمشيو للطابو دافونسمون د هاد لا رياكسيون ايتوديي غنمشيو للطابو دافونسمون نركزو على هاد النوع اذا هنا غيكون عندنا زيرو وفي الخانه الثانيه غيكون عندنا سي فوا اكس اذا هنا غنستنتجو بان ان ديال النوع سي هو سي فوا اكس يعني اكس شنو هو كيما كنت مصير النوع سي على الكوفيسيون ديريكتور ديالو اللي هو سي النوع مكتوب ماجيسكول وهكا من خلال هاد العلامات اللي عندك هنا كتبقى تستنتج لا فالور ديال اكس اذا كتاخذ مثلا تي تيكال زيرو تاخذ هاد لا فالور غادي تسمع هاد الكوفيسيون غتعطيك اكس من بعد هنايا تعاود العمليه اذا من بعد عندك اكس اون فونكسيون دو تي غتحولو الان تحولو للكراف غيجيك لا كورب بحال هكا الا تحصل هاد لا كورب صافي تسالات الخدمه غتكون عندك لا فالور لانستون اللي عندك مطلوب في ديال فيتاس مثلا تي بريم غتشوف لا بوان ديال لا طونجونت الكوفيسيون ديريكتور تقسمو على الفوليوم ديال لا سوليسيون غتلقيتي لا فيتاس دو رياكسيون مزيان غتاخد اكس فينال تقسمها على جوج تشوف لو بوان ديال لا كورب اللي كتوافقها هادي تعطيك تي ادو اذا هكا كتسم ليتود هذا بالنسبه للدوزاج
المشكل ديالو هو انك يكون عندكم جوج ديال رياكسيون وانتوما كتضخوا بيناتهم. اذا فاش نكون كندرس الدوزاج نحيد نركز على ليكواسيون الدوزاج، وكيهمني اهم حاجه هو نكتب ليكواسيون ديال الدوزاج ونكتب لا غولاسيون ديال ليكيفالونس. نخرج غير نخرج ليكواسيون ديال ليكيفالونس وكيبقى همني حتى شي حاجه، كيهمني غير في او ديك الساعات لو فوليوم اللي كتشوف لاصطون اللي فين راك خدام، وداك العينه اللي خديتي شحال الفوليوم اللي درتي لها باش وصلتي ليكيفالونس، وطبق العلاقه ديالك وتحدد لي فالور مطلوبه وتحول داكشي لعند الانكو ودير اكسبلوطاسيون ديالك. الان بالنسبه لنا عند التكنيك فيزيك. دابا اول حاجه شرط باش تكون واحد لا تكنيك فيزيك صالحه، كيخصها اولا داك لا غروندور ميزوري يكون عندها اون غولاسيون افيك لا كونتيتي دو ماتيير ولا لا كونسونطراسيون دون اسبيس شيميك دون لا سوليسيون. اهم حاجه ما الا كنتي مثلا داك لا غروندور فيزيك ما تقدرش تلقى من خلالها لا كونتيتي دو ماتيير ولا لا كونسونطراسيون ديال اون اسبيس شيميك في الميليو رياكسيون، غير ما تستعملهاش. فهمنا؟ دير هذا الشرط. من بعد بدا حتى هو عام وسهل، هو كيخص تفهم نبدا. افترضوا مثلا غندي ميليو رياكسيون، لا رياكسيون عاوتاني هي هادي، بقيت غادي نفصلهم من بعد كل وحده في التمرين ديالها. نفترضوا مثلا بان هذا ان غاز من نوع سي، ان غاز. إذا هنا نقدر نتبع هاد لا ترانسفورماسيون باش يا اما بلا بريسيون يا اما بلو فوليوم، يا اما نقيس لا بريسيون دو غاز يا اما نقيس لو فوليوم ديال الغاز فورمي او كور دو طون. يعني نقيس لو فوليوم ديال الغاز فورمي غادي ندير هاك الانستون تي في ديال الغاز، ولا ندير ترانسفورماسيون واحد ميليو فيرمي ونقيس لا بريسيون، وبالتالي داك الجهاز يعطيني لا فالور دا بريسيون في كل لحظه، ومن خلالها غادي نستنتج لا فالور ديال لا بريسيون ديال الغاز فورمي. لان قبل ما تطلق لا رياكسيون غيكون لا بريسيون هي بي زيرو، من بعد غيعطيني لا فالور بي ان. اذا لا فالور ديال لا بريسيون الغاز اللي تكونات هي داك بي ان ناقص بي زيرو. دائما كناخذ لا فالور اللي كنقراو نقسم منها لا فالور لا بريسيون اللي كانت في الاول، كنستنتج لا فالور ديال لا بريسيون ديال الغاز في مجموعه اللحظات، وهكا كنبدا الاجدول ديالي. ومن خلال هذا كنحول هاد المعطيات بي ديال الغاز اون فونكسيون دو تي، كنحولو هاد الجدول هذا لعند منحنى، ولا كنحولو لعند حتى هذا نجي داخل منها الفوليوم نفس الطريقه. بعد ما نحددو لا فالور ديال الفوليوم فورمي في كل لحظه شحال تكون من الغاز في المجموعه في كل لحظه، كنحولوه لواحد لا كورب دايره هكا فونكسيون دو تي. اذا هذه لا ميثود مزيان. دابا خصنا كيفاش نستغلو هذا المنحنى هذا باش نلقاو لي فالور ديالنا المطلوبين. اذا هنا كنركز على البريسيون. اش كندير؟ كناخذ العلاقه. اذا قلت واش كاين شي علاقه بين لا بريسيون و لا كونسونطراسيون دو ماتيير دان غاز؟ عندنا اذا كنقولوا ان ديال الغاز معروفه عندنا راه هي بي في على ار تي، هادي قلتوها بي في على ار تي. وان ديال الغاز كنمشي للطابلو دافونسمون. اذا هذا الغاز هذا شنو غيكون مكتوب عنده؟ يكون عنده مكتوب هنا زيرو، هنا يكون عنده سي فوا اكس، سي فوا اكس. اذا ان ديال الغاز راه هي سي فوا اكس، اذا كتساوي لنا بي في على ار تي. اذا كنلقاو هاد العلاقه هادي عندنا جوج ديال الطرق. اذا بغينا نحيد هاد المنحنيات باش نبقى في نشرح. بعد ما كنلقاو هادي عندنا جوج طرقان، يا اما غيكون مطلوب منك لا فيتاس د رياكسيون واحد لانستون، يا اما غيكون مطلوب منك تي انومي. اذا كان مطلوب منك لا فيتاس د رياكسيون كتحاول تلقى اكس اون فونكسيون، تخرج اكس كتساوي شي حاجه. اذا نقسم هاد السي دوزها ليه غتجي واحد على سي بي في على ار تي. اذا غندير لها لا ديريفي ديال اكس على دي تي، اذا هنا لي كروندور كلهم ثابتين ما عدا هذاك اللي كدرس اللي هو لا بريسيون. اذا بي هي المتغير والتباقي ثابت. اذا نخرجوا من الشيخ غتجيني هي واحد على سي في على هادي ار في على ار تي فوا لا ديريفي ديال بي نقسمو هكا دير بي على دي تي. صافي وصلتي دابا. بقى لك الفي دو تي شنو غتكون؟ هي واحد على في اس في لا فيتاس فوليميك ديال رياكسيون، قلنا هي واحد على في اس ديال اكس على دي تي. اذا واحد على في اس فهادشي واحد على سي في على ار تي ديال بي على دي تي. اذا هادو كلهم من لي دوني
وغيبقى هادي دي بي على دي تي غنجيبوها من لا كورب د لا بريسيون. هاد لا كورب نرسمها هنايا، لا كورب د لا بريسيون اون فونكسيون دو تي هاد دايره هكا. إذا دي بي على دي تي كتاخد داك لانستون اللي مطلوبه بحال درنا في اكس فاش احتاجنا دير اكس على دي تي مشينا جبناها من لا كورب ديال اكس اون فونكسيون دو تي. دابا فاش غنحتاجو دي بي على دي دو تي غنمشيو نجيبوها من لا كورب دو بي اون فونكسيون دو تي. انا في لا طونجونت هنا، إذا الكوفيسيون ديريكتور ديالها هذا غيكون هو دي بي على دي دو تي. إذا غتجيبها من تما هادي غتجيبو من لا كورب. لا إلا بغيتي تي اندومي، إلا بغيتي تي اندومي كتاخد هاد خصك تلقى بي هذا اون فونكسيون دو اكس. إذا خصني ندوز كلشي لهاد الجهة، إلا بغيتي تي اندومي خصك تلقى بي كتساوي شي حاجة، خصني نحول بي كتساوي. إذا ندوز هاد ار تي نطلعها الفوق و في تطلع لتحت، غتولي هي سي في ار تي على في فوا اكس. ومن بعد كنقولو بي عند لحظة تي اندومي. دابا باش نعرف لا فالور ديال لا بريسيون في لحظة تي اندومي كنعوض اكس بلا فالور ديالها عند لحظة تي اندومي، وقلنا اكس في لحظة تي اندومي كتكون هي اكس فينال على جوج. إذا غتكون هي سي في ار تي على في اكس فينال على جوج. إذا هادو عندك في لي دوني، و اكس فينال غتكون حتى هي عندك تكون حددتيها، وغادير لابليكاسيون ديالك بي عند لحظة تي اندومي كتعرفها شحال هي. غتاخد هاد لا فالور غادي تقلب عليها هنا، مثلا نفترض بأنها جات هي هادي، غتاخد لا فالور اللي خرجت لك هنا مثلا 300 ولا 0.035 داك لا فالور قلب عليها هنا فين جات غتلقاها. شوف لو بوان د لا كورب اللي كتوافقها، لابسيس هنا يكون هو تي اندومي. فهذا هو البرانسيب بسيط. قلنا خصنا داك لا غروندور ميزور خصها تكون عندها اون غولاسيون مع لا كونسيغ ماتيير ولا لا كونسونطراسيون ديال سبيس شيميك دون لو ميليو رياكسيونيل. الآن نفترضوا بأن كان عندنا الفوليوم، لو فوليوم. إذا يعطوكم هنا كوب لو فوليوم اون فونكسيون دو تي. هنا إما غنخدمو العلاقة هاد كتساوي بي في على ار تي، ولا غنخدمو العلاقة الأخرى ديال في على في ام. في ام ديال الغاز غتكون هي في على في ام. دابا إلا بغينا تي اندومي اش غنديرو؟ خصنا نخرجو اكس كيساوي لا بغينا تي اندومي خصنا لا بغينا في لا فيتاس د لا رياكسيون خصنا نخرج اكس كيساوي بدل هنا ام ديال الغاز. شنو هي ام ديال الغاز؟ هي هادشي مكتوب هنا، هي سي فوا اكس. إذا سي فوا اكس كيساوي لنا في سور في ام. من هنا خرجنا بأن اكس كيساوي لنا 1 سور سي في سور في ام. لا ديريفي ديال اكس شنو غتكون؟ إذا غير هذا اللي غيكون متغير، هذا هو الدالة الطبقية دي كونستونت. إذا هو واحد على سي في واحد على في ام في لا ديريفي ديال في الغاز بطبيعة الحال. صافي هادي من لي دوني، ودير في لا ديريفي ديال الفوليوم الغاز على بالنسبة للوطون غتجيبها من هاد لا كورب هادي. تشوف لانستون مطلوبة، تحدد لا طونجونت ودير الكوفيسيون ديريكتور ديالك وغتلقى في لا فيتاس لا رياكسيون. هنا إلا بغيتي تي اندومي نفس الطريقة ناخدو هذا خصنا نلقاو هذا كيساوي شي حاجة. إذا في ديال الغاز كيساوي تجيو من هاد العلاقة، هذا هو في الغاز. نطلعو هاد في من هنا غتولي هي سي فوا في ام فوا اكس. إذا في ديال الغاز انستون تي اندومي اش غنديرو؟ غنحسبوها. إذا سي في هادو مالهمش علاقة بلوطون، اكس انستون تي اندومي هي اكس فينال على جوج. غتاخد تعوضها بلا فالور ديال اكس فينال على جوج. غتحسب لا كروندور شحال عندك لقيتيها، نمشي لهاد المنحنى هنايا نقلب على لا فالور فين جات في ديال الغاز انستون تي اندومي. هاديك لا فالور اللي لقيت كنقلب عليها هنا فين جات نفترضو بأنها هي هادي. إذا لا بوان دا كورب اللي كتوافقها إذا هادي كتلقى تي اندومي هي هادي. وهكا ندوي مع أي تكنيك.